والخامس يوم الفطر ضيافة من عنده للمسلمين والمسلمات. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من وعد الموحدين بكل سعادة حسنة بالفضل والامتنان وجعل إهراق الدم والنحر أحق الأعمال فإنه قبل الأرض يقع من الله بمكان. قال تعالى إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.